اهلا بيكم في حلقه جديده من تاك توك. بسبب انتشار الكمبيوترز والاجهزه الالكترونيه اللي متصله بالانترنت زي الموبايل ودخول الكمبيوتر في عالم التجاره والصناعه وفي كل مناحي الحياه تقريبا، بقى في حجم ضخم جدا من البيانات بينشأ من جميع الاجهزه وقواعد البيانات المنتشره حوالين العالم واللي بقت اغلبها متصله بالانترنت. حجم البيانات الضخم ده طلع مصطلح اسمه بيج داتا، من اسمها كده يعني بيانات ضخمه بدون دخول في تعقيدات تقنيه. كفايه بقى تعرف ان دي بيانات ما ينفعش تخزنها في قواعد بيانات تقليديه او في ملفات اكسل بسبب طبيعه البيانات دي وحجمها اللي بيزيد بشكل كبير وبسرعه. في نظريات كتير جدا في البيج داتا، لكن ده مش موضوعنا النهارده. يكفي ان اقول لك ان في خواص للبيانات الضخمه دي، منها مثلا السرعه اللي بتتغير بيها البيانات دي. بص مثلا على فيسبوك مثلا، شوف كام واحد بيكتب بوست في الثانيه الواحده وكام واحد بيعمل لايك. كل دي بيانات بتتغير بسرعه كبيره جدا وفي نفس الوقت حجمها بيزيد بشكل رهيب. خاصيه كمان وهي التنوع، يعني مفيش نوع واحد من البيانات، هتلاقيه انواع كتير جدا زي مثلا الداتا بتاعت الموبايل والاتصالات والسنسورز وغيرهم. الاهم بقى في النهايه الفاليو او القيمه بتاعت البيانات دي وازاي هنستخدمها. في ناس بتقول ان البيج داتا مفيده جدا وبتساهم في زياده الشفافيه والاعتماديه والتطور، وفي ناس تانية شايفه انه نهايه عصر الخصوصيه على الاطلاق. عموما بقى ده جدل كبير جدا ممكن نناقشه في حلقه تانية، لكن اللي يهمنا النهارده هو الحجم الضخم من البيانات دي واللي بيزيد كل يوم. هنخزنه فين؟ اكيد بيتخزن حاليا زي ما ناس كتير عارفه في الداتا سنترز او مراكز البيانات اللي ليها قدرات مهوله جدا في معالجه وتخزين البيانات، زي مثلا الداتا سنترز بتاعت جوجل واي بي ام وامازون وغيرهم. طبعا مش محتاج اقول لك مراكز البيانات دي بتستهلك كهرباء قد ايه وبتولد حراره قد ايه. تعال اوري لك نموذج للداتا سنتر عند جوجل. Here we are on the data center floor. The first thing that I notice is that it's a little warm in here. It's about 80 degrees Fahrenheit. Google runs our data centers warmer than most because it helps with the efficiency. You'll notice that we have overhead power distribution. Coming from the outside yard, we bring in the high voltage power, distribute across the bus bars to all of the customized bus taps that are basically plugs where we plug in all the extension cords. ده شيء عظيم جدا. بالمناسبة ده داتا سنتر واحد تابع لجوجل اللي عنده داتا سنترز كتير متوزعة في أكتر من دولة. شركة اي بي ام بتقول في إحصائية إن حجم البيانات اللي بيتم إنتاجها زاد بحوالي 300 مرة عن حجم البيانات اللي أنتجناها من 2005، وتقريبا في 2020 حجم البيانات هيوصل لحاجة اسمها 40 زيتا بايتس، وده تقريبا 43 تريليون جيجا بايت من البيانات. عموما احنا في 2017 طبقا لشركة سيسكو البشرية دخلت في حقبة الزيتا بايت من البيانات، والزيتا بايت دي تقريبا 1 بليون تيرا بايت او 1 تريليون جيجا بايت، ولسه الانفجار الهائل في المعلومات شغال. هنا بقى هنرجع لنفس السؤال المهم اللي سألناه من شوية، يا ترى الحجم الرهيب في البيانات ده هنتعامل معاه ازاي على مستوى القدرة الهائلة المطلوبة لتجميع البيانات دي وتخزينها ومعالجتها؟ طبعا انا مش بتكلم على الكمبيوتر اللي في بيتك ولا على مساحه الهارد ديسك بتاعك ولا فلاش درايف، انا بكلمك عن الزيتا بايتس من البيانات، والحسابه بتحسب. هنروح فين بقى من حجم البيانات ده؟ هنخزنه فين؟ عموما في تطور رهيب جدا في تخزين البيانات، لكن علماء مش واقفين يتفرجوا على الزياده الضخمه في البيانات من غير اي حلول بديله تستوعب الحجم المهول من البيانات ده. المهم ان في سنه 2016 مجموعه من الباحثين من مايكروسوفت وجامعه واشنطن اعلنوا عن اكتشاف مهول. تعال نشوف جزء منه. We're working on the problem of storing large volumes of digital data. We are using DNA as a storage medium for digital data. يا حلاوة، انت سمعت الناس بتقول ايه؟ تخزين البيانات على الدي ان ايه. يعني بدل ما سعادتك تبقى ماشي كده ومعاك external hard drive او فلاش ميموري، هتبقى ماشي ومعاك مركب متخزن عليه دي ان ايه وعليه ملايين الملفات. ايه الخيال ده؟ وليه تشيل بقى مركب؟ ما ممكن تخزن البيانات دي تحت الجلد وساعتها الناس هتبقى ماشيه ببيانات تحت الجلد. ايه الخيال ده؟ خزعبلات صح؟ يا ترى ايه بقى قصه التخزين على الدي ان ايه وازاي عملوه اساسا وايه اللي هيحصل في المستقبل؟ قلنا ان مجموعه من الباحثين في مايكروسوفت بالتعاون مع جامعه واشنطن قدروا يستخدموا الدي ان ايه علشان يخزنوا عليه معلومات، وقالوا ان الدي ان ايه هيعمل طفره كبيره في وسائط التخزين زي ما هنسمع منهم تاني. We are using synthetic DNA for data storage, so that means that we store in zeros and ones into DNA molecules. And the zeros and ones can be images, video, anything, any data you want.
And the reason we're doing that is because DNA is very dense. You can put a lot of data in a small volume. To give you an idea, the whole accessible internet is estimated to be about 700 exabytes, and that would fit in the size of a shoebox. The other reason is DNA is very durable. In the right conditions, DNA can last for thousands of years compared to other storage technologies that last on the order of decades. And finally, DNA does not get obsolete. DNA will always be relevant. We're always going to have reasons to read DNA. ده كلام خطير. يعني في المستقبل الهارد ديسك او فلاش ميموري هيبقى الدي ان ايه. قبل ما نغوص في اعماق الاختراع ده وايه التاثير اللي هيعمله على الحياه والمجتمع والتطور، خلونا نعرف اساسا الفكره دي جت منين وايه اللي خلى العلماء يفكروا اساسا انهم يخزنوا معلومات في الدي ان ايه. تخيل لو انت عايز تدخل على موقع على الانترنت، لو عايز تخزن صوره، لو عايز تتفرج على فيلم على الكمبيوتر، تفتكر الكمبيوتر فاهم الكلام اللي انت شايفه ده؟ كلا البتة. الكمبيوتر لا يفهم اي حاجه من اللي سعادتك شايفها دي، لا صور ولا الوان ولا اي حاجه. امال بيفهم ايه بقى؟ الكمبيوتر سعادتك بيفهم لغه الارقام، وتحديدا الرقمين 0 و1. اشمعنى بقى الرقمين 0 و1؟ ركز معانا بقى لو تكرمت. الكمبيوتر عباره عن دوائر كهربائيه ما بتفهمش حاجه في ابسط صوره ليها غير الكهرباء، يعني الفولت. اذا كان التيار الكهربي متاح في الدايره فده معناه 1، اذا مفيش تيار كهربي ده معناه 0، بالظبط زي مفتاح الكهرباء اللي عند سعادتك في البيت. طبعا ده ابسط تبسيط لفكره الزيرو والواحد اللي في الكمبيوتر، والكلام ده مش للمتخصصين عشان بس ما يجيش حد يقول الكلام ده. احنا بنحاول نقرب الصوره عشان حضرتك تفهم الموضوع ببساطه. يعني الترانزستور والدوائر الكهربائيه اللي بتتعامل بحالتين بس هم 0 و1، علشان كده الكمبيوتر ما بيفهمش غير اللغه دي، وكل البيانات والصور والافلام والهيصه اللي حضرتك بتتعامل معاها على شاشه الكمبيوتر دي عباره عن مجموعه هائله من الصفر والواحد. ده بقى يا سيدي اسمه النظام الثنائي او الباينري سيستم. النظام الثنائي ده طبقا للكود اللي مكتوب بيه برنامج الكمبيوتر بيتم ترجمه الباينري سيستم ده لكتابه او صوره او معادله رياضيه او فيديو وهكذا. يعني سعادتك لو شفت مجموعه 0 و1 جنب بعض مش هتفهم اي حاجه من غير البرنامج اللي بيترجم الكلام ده، ودي وظيفه لغه البرمجه. عشان نفهم بقى النظام الثنائي ده من غير تعقيدات رياضيه، فكر في النظام العشري اللي كلنا درسناه في ابتدائي. كل رقم بيتم ضربه في 10 أس الخانة اللي فيها الرقم، سواء كانت بقى خانة الأحاد أو العشرات أو الميات وهكذا. النظام الثنائي بيشتغل بنفس الطريقة تقريبا، لكن الأساس بتاعه هنا 2 مش 10. الحروف بقى بيتم ترجمتها في النظام الثنائي عن طريق معايير محددة. يعني مثلا الحرف T هتلاقي عبارة عن 0 1 0 1 0 1 0 0. طبعا البيانات مش بس الحروف بيتم ترجمتها للنظام الثنائي، وتستخدم في كل شيء في الكمبيوتر. يعني الفيديو عبارة عن فريمز، كل فريمز عبارة عن صورة ثابتة فيها آلاف أو ملايين البكسلز أو النقط اللي بتكون الصورة، وكل بكسل أو نقطة عبارة عن 3 ألوان، أحمر وأخضر وأزرق. كل لون من دول بقى سعادتك عبارة عن مجموعة أرقام في النظام الثنائي. البرنامج بقى اللي موجود في كارت الشاشة بتاع سيادتك هو اللي بيترجم كل الأرقام دي للألوان والصور اللي سعادتك بتشوفها. سهلة صح؟ وادي بقى درس كمبيوتر كمان ببلاش. تعال بقى نفهم ايه علاقة الأحياء وخصوصا الدي ان ايه بالكمبيوترز. شوف يا سيدي، فكرة استخدام الدي ان ايه او تحديدا الكود بتاع المركبات الكيميائية بدل النظام الثنائي في الكمبيوتر سواء لتخزين البيانات او لعمل العمليات الرياضية مش فكرة جديدة. صاحب الفكرة بالأساس هو عالم الكمبيوتر الأمريكي ليونارد إيدلمان. اللي ما يعرفش مين بقى الراجل ده فهو المسؤول هو واثنين زمايله رون رايفست وإيدي شامير عن ابتكار واحد من أهم نظم تشفير البيانات في العالم، واللي معروف اختصارا باسم RSA، وهي الحروف الأولى من أسماء الثلاثة العلماء دول. المهم بروفيسور إيدلمان خطرت في باله فكرة استخدام الدي ان ايه في الكمبيوتر سنة 1994 لما كان بيقرأ في البيولوجي، واكتشف قد ايه في تشابه كبير بين الطريقة اللي الكمبيوتر بيشتغل بيها في النظام الثنائي وبين المركبات الكيميائية الأربعة اللي موجودة في شريط الدي ان ايه. فكرة الكمبيوتر اللي حضرتك بتستخدمه حاليا مبنية على تجربة في علم الكمبيوتر أو الكمبيوتر ساينس معروفة باسم تورينج ماشين، واللي ابتكرها العالم البريطاني آلان تورينج، ودي للي مش فاكره هو اللي فك شفرة الألمان في الحرب العالمية الثانية باستخدام آلة خاصة كانت الأساس في طريقة عمل الكمبيوترز اللي بين إيدينا دلوقتي. بروفيسور ليونارد إيدلمان سنة 1994 اكتشف إن في تشابه كبير جدا بين طريقة عمل تورينج ماشين والدي ان ايه. إيدلمان أثبت بالتجربة العملية إمكانية تخزين معلومات على الدي ان ايه، بالرغم من إن الموضوع كان مكلف جدا، لكنه نجح في النهاية إنه يسجل بيانات على الدي ان ايه ويحل بيه معادلة رياضية.
بعد الأبحاث دي اللي عملها إيدلمان، الباحثين بدأوا يدرسوا الموضوع بشكل أكثر تطوراً، خصوصاً بقى مع تطور أبحاث الدي إن إيه، لما بدأت تتوفر أجهزة أكثر تطوراً في مسألة الدي إن إيه سيكونسينج أو تحليل الدي إن إيه. خلينا بقى أقول لك على المفاجأة المهمة. سنة 1895 الأخوين لوميير من أول اللي صنعوا أفلام السينما عملوا فيلم سموه وصول القطار أو Arrival of a Train. فيلم عبارة عن 50 ثانية صامتة، كان صيحة كبيرة في عالم السينما ساعتها. دلوقتي بعد 123 سنة تقريبا نفس الفيلم عمل ضجة للمرة الثانية، بس المرة دي بعد ما بقى أول فيلم يتم تخزينه على الدي ان ايه. قدر مجموعة من الباحثين في مركز نيويورك جينوم سنتر وجامعة كولومبيا يخزنوا الفيلم على مساحة صغيرة جدا جدا من الدي ان ايه. مش بس كده، ده خزنوا معاه كمان بقى نظام تشغيل كمبيوتر وصور وبحث علمي وفيروس كمبيوتر وكارت هدايا من أمازون. يا حلاوة، تخيل انت بقى هارد ديسك مساحته 1 تيرا تقريبا، وزنه ممكن يبقى حوالي 150 جرام دلوقتي. ايه رأيك بقى ان جرام واحد من الدي ان ايه ممكن يخزن قد الهارد ديسك ده حوالي 250 ألف مرة؟ طبعا الموضوع لسه قدامه كتير، مسألة تخزين بيانات واسترجاعها من الدي ان ايه لسه مكلفة جدا. في 2012 كان تخزين الميجا بايت من البيانات على الدي ان ايه ممكن يكلف حوالي 12,000 دولار، دلوقتي بيكلف حوالي 3,000 دولار. حتى لو السعر نزل لسه عملية تحليل الدي ان ايه مش بالسهولة اللي ناس كتير متخيلها، لكن عموما مفيش مستحيل. مين كان يتخيل ان اول هارد ديسك كان بالحجم العجيب اللي حضرتك شايفه ده، وكانت مساحته التخزينية تقريبا 5 ميجا وعايز 4 يشيلوه. دلوقتي شوف سعادتك ممكن تشيل فلاش ميموري قد عقلة صباعك مساحتها 64 جيجا او اكتر. الاكيد ان الدي ان ايه هيستخدم في التخزين والعمليات الحسابية في الكمبيوتر، لكن الاهم من ده، هل هتبقى اجسامنا وخلايانا جزء من الكمبيوتر في المستقبل؟